عندما تمطر مزون السحايب من سما. مرحبا ترحيبة باسم ربع غانمين، يكرمون الضيف والعاني يتبين غلا. في حفل حافت بطي مرحبا بالطيبين، عندما تمطر مزون السحايب من سما. مرحبا ترحبة باسم ربع الغانمين، يكرمون الضيف والعاني يتبين غلا. مرحبا وعدد ما لحب الراق الرزين، نظم ارقاه لهل البريدين الانتباه، نظم ارقاه لهل البريدين الانتباه. بالخوي والجر واللبه طوال اليمين، باسم صبيان الهادي مطوع العصا. من بني عباد قوم من عصاة صامرين، خصمهم يبطي بداه يتقلب في رداه. ضيفهم يقلط على الطيب والسمن وسمين، والزمانهم خايف عندهم يلقى ذرا، والزمانهم خايف عندهم يلقى ذرا. ذي سلام أهل الوفا والرجال العارفين، من يغير سلم الأجواد زال الله رجاه. والجميل يذوب ولا الخلايق زايلين، جعلنا من نرضي الله ولا حب عصاه. والهياج مع كلمة الحق عند المسلمين، والهياج مع شمل خلقه على الدين. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. في حفل حافت بطي مرحبا بالطيبين، عندما تمطر مزون السحايب من سما. مرحبا ترحبة باسم ربع الغانمين، يكرمون الضيف والعاني يتبين غلا. مرحبا وعدد ما لحب الراق الرزين، نظم ارقاه لهل البريدين الانتباه، نظم ارقاه لهل البريدين الانتباه. بالخوي والجر واللبه طوال اليمين، باسم صبيان الهادي مطوع العصا. من بني عباد قوم من عصاة صامرين، خصمهم يبطي بداه يتقلب في رداه. ضيفهم يقلط على الطيب والسمن وسمين، والزمانهم خايف عندهم يلقى ذرا، والزمانهم خايف. السلام عليكم. 5600 من الربع، واللي ما حضر تعذرهم كل هلا معي بيجيبهم. والله يبارك فيك. السلام عليكم. حسين عندك اراء مني، وانا معك 5000 مني انا وياه يعني بعد. الله لا يهينكم، سيركم بالعافيه، طول عمارك، اقلطوا. ذي سلام أهل الوفا والرجال العارفين، من يغير سلم الأجواد زال الله رجاه. والجميل يذوب ولا الخلايق زايد. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام. كيف انتم يا رجال؟ عافيك. طيبين. كيف انتم؟ ماجورين. الله يعافيكم. ماجورين يا رجال. الله يعافيكم. السلامة. سلمكم الله. الفايزين. من الفايزين السالمين. كل سنة وانتم طيبين. كل عام وانتم طيبين. سلامتكم جميعا. طاتنا دعوة حمد قال على قوة. معكم منا معونتي يا الغيبة تسمون وجيهكم. إن قلت اسمحوا لنا وإن كثرت في محلها. سلامتكم جميعا. الله يحييكم ولا يهينكم ويعيد عيدكم ووافين ولا حصل قصور تستسمحون، لا انتم على كل حال. المعونة 2000 ريال والمعلم فاهم حقك علينا يا ابو. وافين لا أنتم وجل الطيب. أبو مسألة وحيوا على يعطيكم العافية. تفضل تفضل. العواني. ايوه محمد بهدلهم طيح عليهم. السلام عليكم. عليكم السلام. فاجر يا رجال. الله يعافيكم. والسلامة. سلمكم الله. هم العايدين. الفايزين السالمين. وين ابو بطي؟ حاضر. عفاك وعفا سامع. جالك ذا الشان على مرضات الله. جاك الحاضر من الحسن والغايب معه معونة 2000 ريال، واللي جاكم حلالكم واللي بقي حلال وزايد أعفاك. تعافيتوا ولا جفيتوا، انتوا راس مال، واللي عندكم اللي جا واللي بقي محسوب عليه. الله لا يهينكم ويحييكم ويعيد عيدكم. مرحبا يا رجال. انتم سلمى. الغايب عوان عمي ذيب اللي غايب في وظائفهم، والحاضر تشوفون وجهه. الحاضر الله يحييه والغايب الله يحفظه. جعلنا ما نرضي الله ولا حب عصاه والهياج. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وين أبو بطي؟ حاضر. جاز واجب جعلها للقوة. معنا لك مشاركة 4000 من عند الربع اللي تشوفوا وجيههم، والباقي اسمه بالله الكشف. والله يبارك لكم. الله لا يهينكم ويحييكم ويطول عماركم، لا الحاضر ولا الغايب. سلمهم. عزوة للعبد زامن الدخيل ومتجاه في حبر حمد بطي مرحبا بالطيبين عد ما تمطر مزون السحايب من سما مرحبا ترحبة باسم ربع الغانمين يكرمون الضيف والعاني يتبين غاله مرحبا وعدد ما رحب الراق الرزين نظم ارقاه لهل البنيثين الانتباه نظم ارقاه لهل البنيثين الانتباه بالخوي والجر واللبه طوال اليمين باسم صبيان الهادي مطوعة العصا من بني عباد قوم من عصاة صامرين خصمهم بالطيب داهي تقلب في رده ضيفهم يقلط على الطيب والسمن وسمين والزمانهم خايفين عندهم يلقى ذره والزمانهم خايفين عندهم يلقى ذره ذي سلام اهل الوفا والرجال العارفين. عليكم السلام. فجر يا رجال. الله يعافيكم. والسلام. سلمكم الله. يلا حيهم. حياكم الله وابقاكم. صلوا على النبي. اللهم صل عليه وسلم. وين حمد بن بطي؟ حاضر. يا منك دعوة وانت غالي من غالين، والصبي اللي ما شبه الرجال ونعمنا نشاركه في كل شيء، وجوك المسهي ولا هادي اثنين وابن ماعد جوك ب 4600. انهي شوي، انهي واجدة، تستاهل اكثر، وانهي شوي تجدها غالي بيننا وبينكم، هذا ولا جاكم شر. الله يحييكم ولا يهينكم، ويجيكم نبعه وكرامة وناموس، والعطاء موثوق منه اللي عندكم واللي عند الربع اللي ورثت اسمائهم، والله لا يهينكم ويحييكم. فيها سيف من عند حسن بن حمد بن فطيح، وهدية من عند حسن بن سعود يا حمد، و500، وبشت من عند فرحان بن وعد. الله لا يهينكم ويحييكم. الف يا رجال. سلم. سلمى الاجواد سال الله رجاه والجميل دوم ولا الخلايق زايلين جعلنا من نرضي الله ولا حب عصاه والهياج مع كلمة الحق عند المسلمين والهياج مع شمل خلقه على الدين ورضاه والهياج مع شمل خلقه على الدين ورضاه واحمد الله عزنا الله وذل المشركين نشكر الله وانت رجع رضا الله في الصلاة والختام نقول يا مرحبا بالشاجعين عند مزار الحرام والساعة عند الصباح باسم ربع في اللقاء يكسرون المعتدين عزوة العبد زابن الدخيل وملتجاه عزوة العبد زابن الدخيل وملتجاه عزوة العبد زابن الدخيل وملتجاه في حفر حمد بطي مرحبا بالطيبين عند ما تمطر مزون السحايب من سماه مرحبا ترحبة باسم ربع الغانمين يكرمون الضيف والعاني يتبين غالاه مرحبا واعطى ما لاح براق الرزين نظم برقه لهل باليدين الانتباه نظم برقه لهل باليدين الانتباه بالخوي والجر والنباه طوال اليمين. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف انت يا رجال؟ عافيك. طيبين؟ كيف انتم؟ اجرين؟ الله يعافيكم. سلامة. الله يسلمكم. سلامتكم، سلامة السامعين. اسلوب. اذكروا الله وصلوا على النبي. جالك يا ابو بطي ذا الشام، والله يجعله على قوة الله. نسأل الله سبحانه وتعالى ان الله يبني بيتك، ولا نقول الا ما قال الرسول عليه الصلاة والسلام: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما بخير. جانا دعوة منك، أقبلنا عليك أنا وإخوانك أحمد بن مشبب ابن عنقص وسعيد بن مشبب ابن عنقص. أحمد يتعذر في شروره في عمله، أقبلنا عليك بنفعه، والنافع الله سبحانه وتعالى بالفريال أنهي واجد من طيبك طال عمرك، وأنهي شوي في ثمن هالغلا والمحبة اللي بيننا وبينك، وسلامتك وسلامة السامعين. مرحبا ومسهلا، الله يحييكم يا مشيتوا لين جيتوا. الله يحييكم ويحيي ما جيتوا به، وقلتوا مرحبا ومسهلا. الله يبقيك ويطول عمرك. صبيان الهادي مطوعة العصا من بني عباد قوم عصاة صامرين خصمهم يبقي بداه يتقلب في رداه ضيفهم يقلط على الطيب والسمن وسمين والزمانهم خايفين عندهم يلقى ذراه والزمانهم خايفين عندهم يلقى ذراه ذي سلام أهل الوفا والرجال العارفين من يغير سلم الأجواد سال الله رجاه والجميل دوم ولا الخلايق زايلين. الحبوا يا رجال الحبوا. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف انتم يا رجال؟ عافيكم. طيبين؟ كيف انتم؟ ماجورين؟ الله يعافيكم. على كل حال جانا دعوة منك يا ابو بطي، والله يجعله مبروك. اخوانك ال سويلم وسويلم بن ذيب جايينك ب 3000، يعني هي واجد تستاهلها وانا قليل احسن منها، ويعتذر منك عوض بن سويلم. سلامتكم جميع. مرحبا ومسهلا، الله يحييكم يوم مشيتوا لين جيتوا. يا بيض الوجيه مشاركين في ذي وفي غيرها، ومرحبا ومسهلا، والله يحييكم على كل حال. الله يبقيكم ويطول عمركم. نرضي الله ولا حب عصاه والهياج مع كلمة الحق عند المسلمين والهياج مع شمل خلقه على الدين ورضاه. ارحبوا يا رجال. مع شمل خلقه على الدين ورضاه واحمد الله عزنا الله وذل المشركين نشكر الله وانت رجع رضا الله في الصلاة والختام نقول يا مرحبا بالشاجعين. تفضلوا. باسم ربع باللقاء يكسرون المعتدين عزوة الرجال. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف انت يا رجال؟ عافيك. طيبين. كيف انت؟ مجورين. الله يعافيك. الاولى من الاولات نسال الله سبحانه جل وعلا ان الله يستر حالنا وحالكم. امين. ان الله يجعل اجتماعنا واجتماعكم فيما يرضي رب العالمين. امين. وان الله يذكر كل ولد الصالح يا ابو بطي. غالي وفي النفس غالي. معنا لك رمز محبة. ولا هو والله اللي في خطرنا. لكن ما هو الا رمز محبة وتقدير. وسلامة الجميع. مرحبا ومسهلا، الله يحييك. سلام وقلت الله يحييك. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. واجرني يا رجال. الله يعافيكم. والسلامة. سلمكم الله. مساكم الله بالخير. بالخير. وش حالكم جميع؟ طيبين وطاب حالكم. سلامتكم جميع. سلامتك يا ابو بطي ما يسمع، خدمت للمطاليق في الصف اللي وراي. قال لك للزواج، والله يجعله على مرضاة رب العالمين. ولا نقول لك ما قال النبي صلى الله عليه وسلم: بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم في خير. الله يجعل مبروك، يجعله بيت الصيب والنصيب والحظ اللي ما يخيب. معك من ربع شوف وجيههم 8300، والغايب اسمه في ورقة وعطاه موجود. وسلامتك وسلامة من يسمع، وعذرون لا حصل قصور. وانتم سالمين وغانمين ولا يجي منكم قصور تعذرون عليه، وافين في ذا المقام وفي غيره. الله يطول عماركم ويبارك فيكم ويحييكم حساب السيف. حياكم جميع. مرحبا يا رجال. البقاء. دخلوا ملتجا عزوة للعبد من الدخيل وملتجا في حفر حافة بطي مرحبا بالطيبين عد ما تمطر مزون السحايب من سما مرحبا ترحبة باسم ربع الغانمين يكرمون الضيف والعاني يتبين غاله مرحبا وعدد ما لحب الراق الرزين نظم ارقاه لهل باليثير الانتباه نظم ارقاه لهل باليثير الانتباه بالخوي والجر واللبه طوال اليمين باسم صبيان الهادي مطوع. تفضلوا تفضلوا الله يحييكم. ارحبوا يا رجال ارحبوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا حمد بن بطي بارك الله فيك. يا عندك للزواج نسأل الله العلي قدير أن يجعله قوة لك على طاعة الله. جعل داعيكم رجاء ما عذر في الوصول، وكما يقول صاحب المثل صار العطايا والأكبر العذاب، الداعي واجد ما نقيب الطرف في أغلامين وجعلها منا واجد. نسأل الله العلي قدير يجعلها قوة لك على طاعة الله ولا يحدك على وجه الله. وسلامتكم جميع. وأنتم سالمين وغانمين، الله يكتب أجركم ويرحم والديكم ولا يهينكم ويحييكم. مجيكم هو العطا ومرحبا ومسهلا. مرحبا يا رجال. إلهي تقلب في رضاه ضيفها بياكل على الطيب والسمن وسمين والزمان هم خايفين عندهم يلقى ذره والزمان هم خايفين عندهم يلقى ذره ذي سلام أهل الوفا والرجال العارفين من يغير سلم الأجواد سأل الله رجاه والجميل يذوب ولا الخلايق زايلين جعلنا من نرضي الله ولا حب عصاه والهياج معك البيت الحق يا رجال. سلامة يا رجال. عليكم السلام ورحمة الله. الله يمسيكم بالخير. الله يمسيكم بالنور. صلوا على النبي. اللهم صل عليه. اطلبوا الله معي نقولوا يا الله. يا الله. ان الله يعز دولتنا، وان الله يعز حكامنا، وان الله يعز ولي امرنا، وان الله يدنا ولا يغوينا ويجعل مسيرنا فيما يرضي رب العالمين. صلوا على النبي. صلى عليه وسلم. دعانا حمد بن بطن وهو 7 أنعام خوي مطلق علومها تبيض بوجهها وتبيض بوجه شيبانه وربعه اللي وراه. اجمعوا حمران العيون وصلوا لذا المكان مشاركين مباركين معاونين مهنين مساعدين معطين والمعطي الله سبحانه. وصلوا لذا المكان بعطاء والمعطي الله ب141,900 انوفت من وفى ابو بطي وعلومها اللي تبيض بوجهها ونقل شيء سواء في عطاء ولا في جواب ولا في صف ولا في صوت ولا في شيء من امور الدنيا. فاعذرونا يا حمران العيون. والدراه نقصها وزودها يطبع وجهي انا يا خزام بن غيدان الحثيث وعايض بن محمد بن عصيل الرشده وخالد بن علي بن جميشان العبد وعلي بن سعيد الشناني. هاو سلامتكم ولا جاكم شر ولا مكروه. سلمتوا ولا ندمتوا ولا شفتوا شر ولا مكروه. مرحبا والله مسهلا واحد واحد، لا بالحاضر اللي شفناه ولا بالغيب اللي نستودع الله. اقبالكم شرف وشوفتكم ناموس وعطاكم وفا، لو نمدحكم لين يذن الفجر ما كفيناكم. والخوي اللي بيشوفكم وبيسمع مرودكم وبيرى صفكم وبيتنامس بعطاكم ويجيكم، والله ان ناموس لنا كلنا يا قبيله. مرحبا ومسهلا حساب السيل، ومرحبا ومسهلا، ومرحبا ومسهلا. الله يجمل حالكم ويبيض وجيهكم ويودي سفركم ويجعلكم في خير دايم. تفضل يا حمد. ارحبوا يا رجال، ارحبوا يا رجال. في حفل حمد بطي مرحبا بالطيبين عد ما تمطر مزون. يسلم عليكم وتستاهلون، ودنا الحين نسلم عليكم كلنا، غير ما نبي نتعبكم. سأل الله رجاه والجبيلي دوب ولا الخلايق زايلين، جعلنا من نرضي الله ولا حب عصاه، والهياج مع كلمة الحق عند المسلمين، والهياج مع شمل خلقه على الدين ورضاه، والهياج مع شمل خلقه على الدين ورضاه، واحمد الله عزنا الله وذل المشركين، نشكر الله وانت رجع رضا الله في الصلاة، والختام نقول يا مرحبا بالشاجرين، عند مزار الحرام والساعة عند الصباح، باسم ربع باللقاء يكسرون المعتدين، عزوة للعبد زامن الدخيل وملتجاه، عزوة للعبد زامن الدخيل وملتجاه، في حفل حافة بطي مرحبا بالطيبين، عند ما تمطر مزون السحايب من سما، مرحبا ترحبة باسم ربع الغانمين، يكرمون الضيف والعاني يتبين غاله، مرحبا وعدد ما لحب الراق الرزين، نظم ارقاه لاهل البنيدين الانتباه، نظم ارقاه لاهل البنيدين الانتباه، بالخوي والجر والنباه طوال اليمين، باسم صبيان لها مطوعة العصا، من بني عباد قوم عصاة صامرين، خصمهم بالطيب داهي تقلب في رداه، ضيفهم يقلط على الطيب والسمن وسمين، والزمانهم خايفين عندهم يا القذرة، والزمانهم خايفين عندهم يا القذرة، ذي سلوم أهل الوفا والرجال العارفين، من يغير سلم الأجواد سأل الله رجاه، والجميل دوب ولا الخلايق زايلين، جعلنا من نرضي الله ولا حب عصاه، والهياج مع كلمة الحق عند المسلمين، والهياج مع شمل خلقه على الدين ورضاه، والهياج مع شمل خلقه على الدين ورضاه، واحمد الله عزنا الله وذل المشركين، نشكر الله وانت رجع رضا الله في الصلاة، والختام نقول يا مرحبا بالشاجرين، عند مزار الحرام والساعة عند الصباح، باسم ربع باللقاء يكسرون المعتدين، عزوة للعبد زامن الدخيل وملتجاه، عزوة للعبد زامن الدخيل وملتجاه. مجرى يا رجال، ايش حالكم؟ الله لا يهيكم ويبيض ويجيكم ويجمل حالكم، بعيني على رد جميعكم يا المطالق، زلوا وقلط. رجعني يا رجال. تفضلوا تفضلوا، الله يحييكم، مرحبا ومسهلا. سمعتوا المذن القهوة الحين ولا نعذر احد. ان شاء الله ترتيبنا اللي يخصنا حنا بعد الصلاة. كان مبين الكلام هذا المذن اذن. الله يحييكم، مرحبا ومسهلا. الله يحييكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ارحبوا يا رجال. مساكم الله بالخير. مرحبا ومسهلا، الله يمسيك يا رجال. الله يعافيك ويطول عمرك. ومن العايدين. وانت من الفايزين. كل عام وانتم طيبين. وانت طيب ان شاء الله. جانا دعوة من حمد بن بطي، جينا مشاركة ومباركة ومعنا رمز عطاء والمعطي الله، ونقول الله يوفقهم جميع. هذا وسلامة الجميع. من قال سالم مرحبا ومسهلا ووافي ووفيت وكفيت وجعلها مرحبا. تفضل واقرب. لهنا هو الكرامة هو العطاء يا رب يطول. ردها انتم ان شاء الله غير راح تسلم جديد. يا ساحتي من تاريخ الاجداد مرحبا عند المرقه والرعود، يا هلا الموقف اللي ما هو بعود، يمسيكم بالخير، يحييكم، يجمل حالكم ويبيض وجيهكم. اللي بنقولها من الكلام الزين والله انتم تستاهلونه ولا يوفيكم حقكم. الله لا يهينكم، يشيركم بالعافية. هذا الامر الاول، ناموا سركم ونومستنا معكم. واللي يخويلكم ويشوفكم على خلاف. الامر الثاني العبدية اللي هنا عزامين لكم. ولا عند الرجال الا جاهها، على الرجال اللي لها حقوق. احنا طلبت لكم في غدا الصبح، دارين يكون عنده ظرف، لكن ما به اجتماع عندنا اكثر من الاجتماع. احنا طلبت لكم على غدا الصبح وعلى قولة انتم. الله يحييكم ويبقيكم. الربع اللي معنا فيه من هو حق مني بالكلام. انا مضيف ماني بضيف. فيه رجاجيل معنا حق بالكلام، ولكن هناك قد بغينا فيهم يتكلمون وعيب، وقد قمنا باولها وننهي تاليها. اما بالنسبة للكرامه فانتم وافين يا احباب، تغدون وتعشون يما بعد حد يغدي، ولا اليوم ساعة حمد نحمد الله. اما الكرامة اللي من داهيته مستوية فلا فعلت الا للضيفان اللي جو، وما شيء يخصنا الحين في وجه الله منه، وما جاء في وجه الله وزع. والله يطول عماركم ويغنيكم، وطلبتكم في شحم ولا عليكم زود، والله لا يهينكم. الله يحييكم ولا يهينكم، والله انت داري وهو اللي كلهم داري من اللي بخطرنا، والفرس ما هي بداية. والله نقول لكم له حق وله واجب، ولكن وجه الله، والله ان الكلام يقل. الله لا يهينكم ويحييكم، استريحوا ارتاحوا. مرحبا عند برق هلتان، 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 مرحبا عند برق هلتان. ان شاء الله. مرحبا حياكم الله بهاليوم الجميل، وكل حاضر ودي اقوم يمه واشكره، الشعور اليوم ما له شبيه ولا مثيل، بين شعر وبوحد الله. والختام قل يا مرحبا بالشاكرين. كل حاضر ودي اقوم يمه واشكره. الشعور اليوم ما له شبيه ولا مثيل، بين شعر وبوحد الله وطيب ومبخره. ما تكفي.